الطبعة 11، donc للصالون الوطني لتشغيل وتاسيس المؤسسات لنا في رياض الفتح. Donc يكون 3 ايام، donc اليوم، غدوه، بعد غدوه. Donc le salon هذا الهدف c'est de حنا de faciliter، donc نسهلوا باش les acteurs اللي يفعلوا هذا في الميدان التشغيل وتاسيس المؤسسات في بلادنا يتلاقاو. عندنا 32 شركات والمؤسسات الاقتصادية والتدريبيه تكوينيه، donc اللي يحضروا في الصالون هذا و ils vont proposer donc à ces jeunes, à ces cadres, donc environ حوالي donc 3000 مناصب شغل. ميزة الطبعة هذه، الطبعة درنا المقاولاتيه، جبنا l'ANSES، جبنا l'ANGEM، باش نحفزوا الشباب باش يروحوا l'entrepreneuriat، باش يكريو شركات.